سنتحدث عن حالة ينفيها الكثيرون. كل الرجال. طب أنت تشخرين عن وأنت أكيد لا. بس لازم تسجلي نفسك عشان تعرف يعني. هي من أكثر الحالات إزعاجا وقت النوم، الشخير الذي قد يتزامن مع توقف النفس خلال النوم، ما يعد مؤشر خطير قد يتطلب التدخل الطبي. فيما يرى البعض أن الشخير أصبح يشكل حالة خطرة لا بد من علاجها بأسرع وقت. نناقش معكم اليوم الطرق العلاجية له. للمزيد ينضم إلينا هنا في الاستوديو الدكتور فؤاد بري، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة وجراحة الرأس والعنق. دكتور صبحك الله بالخير. صباح الخير دكتور. يعني دائما ما ينفي اولا الرجال ولا النساء يشخرون ولا من يتعب يشخر ولا ايه؟ كم سيدة دكتور جت لك العيادة وقالت لك؟ عم تكتر عم تزيد. نسبة النساء اكثر. ما يريدوا المساواة سيتساووا معنا بكل شيء حتى بالشخير. جميل دكتور. اذا هو مرض ولا امر طبيعي ولا نتيجة تعب؟ ماذا؟ هلا فعليا ليس بمرض، لا يعتبر الشخير مرضا، ولكن قد يترافق معه أمراض تسببه أو يسببها. الحكمة في الأنف أن تتنفس من أنفك، فيكون الهواء مسلكه من الأنف وبهذا الاتجاه، لأن بعض الناس تفكر أنه تتنفس بهذا الاتجاه، فتحة الأنف من هنا، ولكن يدخل الهواء. عند دخول الهواء يصطدم، إذا كان مسلكه سلس لا يصطدم بشيء. من الأنف إلى الحنجرة، بلعوم إلى القصبة الهوائية، إلى الرئتين، إلى الشعب الهوائية، حيث يتبادل الأكسجين، والذي نريد يعني أهم شيء الأكسجين. إذا كان طريقه سالك فهو سالك مهما كان عمره ومهما كان مكانه وزمانه، لأنه كان قبل في شخير، ولكن عند كبار السن حيث يترهل العضلات في الجسم أينما كانت العضلة، منها عضلة البلعوم والحنجرة، كما تترهل عضلة الذقن. طيب الجفن. دكتور، ما هي أسباب الشخير؟ نحددها. في أسباب الشخير، يعني أكثر الأسباب هي انسداد في الأنف. ولكن الصوت عندما يظهر صوت الشخير يظهر بسبب يعني اصطدام الهواء في سقف الحلق اللي هو يسبب ارتجاج. هذا الارتجاج بغض النظر عن نوعية هذا الصوت يسمى شخير، يعني في كل البلدان. هنا يسمى نخير على فكرة، يناخر، يعني واحد يشخر يناخر. الصوت يختلف. لا، المعنى يختلف. المعنى يختلف. الشخير يبقى شخير. والنخير حسب البلد يعني. طيب حتى نحن في البلدان العربية أحيانا مثلا الخشم هنا الأنف، الخشم في السودان الفم. طيب عودة للموضوع. فلابد من النظر إلى الأنف أولا. إذا ما في مشاكل بالأنف. إذا ما في بالأنف، إذا الأنف بدليل أن الصغار في العمر قد يكون عمره سنة أو سنتين وبشخر. يعني ممكن أطفال لحمية أو شيء. واللحمية بتكون بآخر الأنف. تختلف عن اللحمية الموجودة في داخل الأنف. أنواع اللحميات، يعني نحن في أنفنا عندنا 6 لحميات، 3 في كل جهة. دورهم خلقوا ليكون دورهم تسخين الهواء. فإذا دخل الهواء البارد يعني المكيفات والهواء البارد في المدن الباردة، كل يعاني من نفس المشكلة، تتضخم اللحمية. فإذا تضخمت اللحمية وكان هناك كمان اعوجاج في الحاجز الأنفي، يصبح سلوك الهواء صعب، فيأمر المخ. لأن الأعواج بتعتبر من أحد الأسباب الأساسية والشائعة، يعني دي كانت أكتر حاجة أنا بسمع عنها إنه بين الأصدقاء والمعارف إنه بيكون عندهم اعوجاج في الحاجز الأنفي، لازم عملية. أي بس يعني ما أكثر الناس عندهم اعوجاج، حتى الاعوجاج مرتبط بصدمة. بس في ناس بتعملها وبعد كده بيرجعوا تاني للشخير. يعني بصراحة هي لا يكفي إنه يتقوم الاعوجاج، مثل ما عم أقول لك اللحميات خاصة في مدننا، يعني ببلاد الخليج نعتمد كثير على المكيف. المكيف بدخل الهواء بارد، يعني نسبة الحرارة قد تكون 16 18 20، والأجيال كلها هلا متعودة أن تنام في المكيف صيفا وشتاء. طيب هذا يدعو إلى تضخم اللحميات، فبالتالي ينتج الشخير. فإذا كان مسلك الهواء في الأنف. طريقة النوم هل تساعد؟ نعم أكيد. هلا اللي ينام على ظهره سقف الحلق حتى لو كان بعمر صغير، مثلك يعني عمر صغير، لأنه يعني ارتخاء العضلات يعتبر في الأعمار الكبيرة من 70. أما اليوم يعني حتى الأعمار الصغيرة تدخل عند الدكتور تشتكي من شخير. تخيل واحدة عمرها 16 سنة دكتور، يعني أهلنا كانوا يقولون والله هذا تعبان لذلك. لا
طول عمره الإنسان يكد ويسعى ويتعب، ولكن يعني الحياة عم تتغير بشكل، وصارت فارضة عليك أمور عليك مثل المكيف هون. مثل برا بأوروبا بده يظهروا للشغل، يعني إذا كانت الحرارة 0 أو تحت 10 0 ما حتمنعهم يظهروا للعمل. فأنت بدك تتنفس، هو بده يروح، بدك تتنفس في النهاية. فإذا دخل الهواء البارد اللحمية تتضخم، وإذا تضخمت بسبب تدفق الدم إلها، والتدفق الدم ليسخن الهواء حتى يدخل الهواء بحرارة طيب مقبولة للرئتين. السمنة قد ايه بتأثر على الموضوع؟ هلا السمنة صح. يعني فيه خلاف على مسألة هل السمنة إنه كل إنسان سمين حيشخر، أو إنه الإنسان اللي بيشخر قد يصل إلى مرحلة السمنة. هون بصراحة تختلف البلدان، يختلف الشخير حسب البلدان وحسب البيئة حسب الاستبيان. يعني عادة لما نحن يقول والله إن عمل إحصاء في أمريكا 90 مليون بشخروا، طب بأمريكا في اوبيزيتي، في سمنة، بيستسهلوا الطعام رخيص، بتفوتي على مطعم بحط لك كمية كبيرة بشوية طيب. فلوس، بباريس بيحط لك شوي. فإذا زاد حجم الإنسان بالشحم ستتراكم الشحوم في كل المكان بما فيها أماكن الحنجرة. واحنا زاد عندنا الوقت. شكرا جزيلا لك دكتور فؤاد بري، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة وجراحات الرأس والعنق. تحدثنا عن الشخير. شكرا. أهلا بكم.